يدير السر. يا عباك ما غير نديرو خبيه له. عباك نطيبو كيف نديرو لهم؟ ايه. نلموهم كاع ونحطوهم وحدهم. اي والله. جيت في القهوة. صار عليك. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. رانا في ال magasin تاع بليده عند اخينا original. شرفونا بحضوركم. واش دخلنا pantacourt خوتي؟ دخلنا pantacourt، حاجة ما شاء الله. دوك نديرو لكم عليه، طلعوا لنا شوية نورو لكم واش كاين خوتي. سمير خويا الغالي، لاباس؟ ما عطاني حتى ورقة. لاباس سمير، ما منا لك وحشة حبيبي. خوتي طلعونا ال live، خوتي طلعونا ال live، طلعونا ال live، الله يحفظكم ان شاء الله. لاباس سمير، الناس القبة الله يحفظكم خوتي. ما عندناش توصيل حبيبي، والله ما عندنا. partagez خوتي، partagez. كاين كاش تريكو بليده، كاين في بليده حبيبي، كاين تريكو في بليده. خوتي طلعوا لنا ال live، لحقونا هنا للمية، نوريكم السلعة اللي دخلت دوكا. ربي يحفظكم ان شاء الله. راني سمنت سمير، ماشي شي انت سمنت، او راني سمين شوية. لاباس سمير. Normalement مازال حبيبي، normalement والله ما نكذب عليك، الا لقاو ولا ما لقاوش. كاين pantacourt دخل دوكا حبيبي، طلعوا لنا ال live، partagez le maximum خوتي، نوريكم pantacourt تاعنا اللي دخل. ربي يحفظكم خوتي. Toujours في ال magasin تاع بليده عند اخينا original. دخلنا pantacourt ويسيفو لاباس. طلع خوتي طلع. واش عبد الرحمن جي؟ رقم الهاتف كاين حبيبي، كاين في la page، كي تدخل la page c'est numéro téléphone، ماهوش مشكل كاع. هاي شوف اقلب لي تشوف. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. رانا عند اخينا original في ال magasin تاع بليده، شرفونا بحضوركم. عندنا pantacourt. Oui حمودي، ها pantacourt. Oui حمودي، حاجة الشباب. اني في ال live حبيبي خوتي. دخلنا pantacourt قوة فيه trois couleurs. اني في ال live حبيبي. كيف حمودي؟ اسمع اخينا شو يقول لهم؟ روح انا عيط في الفايبر، روح. دخلنا pantacourt فيه trois couleurs. هاي شوف من هنا، هذه couleur الاولى هاك فيجي les poches arrière، les poches من ومن، وتحب سيفو تزيرو، تحب تزيرو وتحب تخليه. Deuxième couleur تاعو، وعندنا troisième couleur تاعو. دائما عند اخينا original. رانا في ال magasin تاع بليده. ها اخينا خوتي معكم. دخل واش عمودي، ça va لاباس؟ السلام عليكم، لاباس خوتي؟ بصح راك شباب طيبون، راك شباب الله يبارك. شلونك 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 يا حبيبي؟ يا طويل العمر، يا طويل العمر، يا هلا. شلونك؟ في جديد؟ في جديد؟ غدوه ان شاء الله في بليده promotion عالمية، نهار الجمعة 3 حبات 200,000 تليفون ان شاء الله خويا. يا خويا جزاك الله خيرا، كثر خيرك كثر خيرك حبيبي. كثر خيرك حبيبي، كثر خيرك. شلونك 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 طيبون، شلونك؟ يا اخي باش يا قطري، يا اخي تبان يماني. انا لازم تجيب لي واحدة كيما اللي دايرها فوق راسك وعبايه بيضاء وندوروها كاع شلونج. هيا تهلا في روحك، خلينا شو نديروا ال live صحة. خوتي pantacourt دخلنا بقوه، quantité كاينه ما شاء الله. Bon les tailles، نبداو في les tailles عبدو. La taille من 32، هذا عندنا 32. شوفوا واش فيها grande taille. كاين فيه Voilà خوتي. كاين. حتى ال 45. كاين 52، كاين. كاين خوتي، فيه les tailles. لا لا لا، مش هكذا. هذا 38، 38. Bon فيه 38، فيه 40. خوتي فيه سروال pantacourt خفيف. أو سيكون. حاجة ما شاء الله. تبعني هنايا bouton plissé، حاجة تحفة خوتي. فيه trois couleurs، كنا عندنا فيه ال vert، عندنا فيه ال bleu، عندنا فيه ال noir. Quantité كاينه ما شاء الله. شرفونا بفضلكم عند اخينا Original. رانا في ال magasin تاع بليده. قال لك غدوه كاينه promotion، الجمعة عندنا 3 حبات تاع تريكو شحال؟ 200. 200. مرحبا بكم دائما عند Original شي اخينا. خوتي شرفونا بفضلكم، pantacourt quantité كاينه ما شاء الله. خوتي quantité ما شاء الله. خاوتي tissu تاعو خفيف بزاف وخاوتي هذا ما يجيش عند الركبه، يجي تحته، يجي عند ال mollet، هذا يجي حتى لتحت، سما تقدر تصلي به normal عادي. ربي يحفظكم، شرفونا بحضوركم دائما عند اخينا Original. رانا في ال magasin تاع بليده، toujours مع tricot le Shark مع تومي. تريكو تاع 100 الف حبه، تريكو تاع 150 حبه. مرحبا بكم دائما عند اخينا Original. رانا في ال magasin تاع بليده. شرفونا بحضوركم خوتي. هاي ال baskets اللي عندنا، ربي يحفظكم، ويوميا كاين جديد. اخينا قال لكم غدوه كاينه promotion والجمعة كاينه promotion تريكاوات 3 حبات، 3 حبات 200 الف. هذه مع الصندالة لاكوست. ربي يحفظكم خوتي.